السلام عليكم. ازيكم يا سنة أولى؟ النهاردة إن شاء الله هنشرح درس جديد، هو درس اسمه الدراسات الاجتماعية. هنعرف في الدرس ده يعني ايه معنى دراسات اجتماعية. طيب الدراسات الاجتماعية دي مهمة في حياتنا في ايه؟ هل فعلا ليها أهمية في حياتنا ولا لأ؟ طيب أول حاجة عندي الدراسات الاجتماعية. بيقول لي الدراسات الاجتماعية معناها فرع من فروع المعرفة. يعني ايه فرع من فروع المعرفة؟ تعالوا كده نتخيل ان دي شجرة. الشجرة بيبقى ليها ايه؟ أوراق وفروع. طيب احنا المدرسة، نتخيل ان الشجرة دي المدرسة اللي احنا بنروحها. طيب المدرسة دي بنعمل ايه فيها؟ مش بنتعلم وبنعرف حاجات جديدة؟ زي ايه؟ بنتعلم عربي، بنتعلم ماث، بنتعلم ساينس، انجليش، وبنتعلم ايه تاني؟ دراسات اجتماعية. يبقى الدراسات الاجتماعية فرع من فروع المعرفة. طيب الدراسات الاجتماعية برضو بيقول انها بتهتم بدراسة كل شيء عن حياة الانسان. يعني ايه بتهتم بدراسة كل شيء عن حياة الانسان؟ يعني بتشوف الانسان ده عايش ازاي. هل عايش في مكان فيه أشجار وزرع، يعني عايش في الريف، ولا عايش حواليه فيه عربيات وفيه مدن وبيوت؟ طيب الإنسان ده عايش في جو حر جدا ولا ساقع جدا، ولا جو معتدل زي جو مصر دوت، ولا هو حر ولا هو ساقع؟ يبقى هنلاقيها انها بتشوف الانسان، حياة الانسان ديت عاملة ازاي، عايش ازاي الانسان. يبقى الدراسات الاجتماعية فرع من فروع المعرفة، وهي كمان بتهتم بدراسة كل شيء عن حياة الانسان. طيب هل الدراسات الاجتماعية مهمة بالنسبة لينا؟ قال لي اه طبعا مهمة وبتعرفنا حاجات كتير. قال لي زي ايه؟ اول حاجة بتعلمنا السلوك الصحيح. يعني ايه بتعلمنا السلوك الصحيح؟ يعني بتعلمنا الحاجة الصح. يعني مثلا لو انت قاعد في مكان نظيف وفي اشجار وفي كل حاجة شكلها حلو، وجيت انت رميت ورقة، انت عملت ايه؟ خليت المكان اللي انت قاعد فيه ده مش نظيف. طيب لا، ده الدراسات الاجتماعية بتقولي ان انا احافظ على المكان اللي انا عايشة فيه، اخليه نظيف. فبتعلمنا السلوك الصحيح. بتعرفنا كمان، تاني حاجة بتعرفنا تاريخ بلدنا. بتقول لنا احنا عندنا ايه في بلدنا، اجدادنا بتوع زمان عملوا ايه لمصر. هنلاقيه ان هم بنوا الاهرامات، بنوا ابو الهول. موجود في مدينة الاقصر معابد وتماثيل. هنلاقيه ان هم بنوه. هنلاقي ان مدينة الاقصر فيها ثلث اثار العالم. يبقى هنلاقي ان اجدادنا عملوا لنا تاريخ ان احنا نقدر ان احنا نفتخر بيه ونبقى فرحانين جدا بيه قدام العالم كله. وكمان هنلاقيهم كمان مش عملوا لنا اهرامات ومعابد لا، بس دول كمان بنوا لنا مساجد زي مسجد مثلا مسجد عمرو بن العاص. مثلا ده بنوا لنا أديرة زي دير سانت كاترين. يبقى هنلاقي ان الدراسات مهمة بالنسبة لنا في ايه؟ اهمية الدراسات الاجتماعية مهمة في ايه؟ بتعلمنا السلوك الصحيح، ان احنا نتعلم صح ونتعامل مع المكان اللي احنا عايشين فيه بطريقة صحيحة. تاني حاجة بتعرفنا تاريخ بلدنا، الحاجات اللي بناها اجدادنا عشان نقدر ان احنا نفتخر بيها. بعد كده الدرس خلص كده، هناخد اسئلة، هنشوف احنا فهمنا الدرس ولا لا. السؤال بيقول لي ضع علامة صح او علامة غلط. عندي 3 اسئلة، هقرا السؤال ونشوف السؤال ده هنجاوبه صح ولا هيبقى الاجابة غلط. اول سؤال بيقول لنا تعلمنا الدراسات الاجتماعية ان نتبع السلوك الصحيح. يعني الدراسات الاجتماعية بتخلينا ان احنا نبقى نعمل الحاجة الصح. الاجابة صح. تاني حاجة، الدراسات الاجتماعية هي فرع من فروع المعرفة. احنا لسه قلنا من شوية ايه؟ ان هي زيها زي اي مادة، بتعرفنا حاجات جديدة. يبقى لما اجي اقول ان الدراسات الاجتماعية فرع من فروع المعرفة، الاجابة هتبقى صح ولا غلط؟ الاجابة صح. طيب تالت سؤال بيقول لنا تعلمنا الدراسات الاجتماعية معرفة تاريخ بلادنا. يعني بتعرفنا الآثار اللي عندنا في بلدنا وتخلينا نبقى عارفين كل حاجة عنهم. الإجابة صح ولا غلط؟ الإجابة صح. بكده نكون خلصنا درسنا النهاردة، هو الدراسات الاجتماعية، وإن شاء الله نتقابل الدرس التاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.